بالتصوير راح. بهاي التجربة راح ننقل الإحساس بيناتهم. ركزوا، أردكم تركزون على صوت وكلامي. انتم مركزين على صوت وكلامي. راح احسب 1 2 3. غمضوا عيونكم اثنيناتكم. اللي يحس بلمسه يرفع ايده. هل اشروا وين مكان اللمسة؟ فتحوا عيونكم. انا ما لزمته، بس هو وانت حسيت فيه. شوف التصوير راح. والله ما لازم، انا حسيت بيها والله. ليش انا هنا ضربني بالكف. انا هذا يا رقم، تعال قرب، يا رقم؟ 8. 8. انتم شو اختاريتوا؟ يا رقم؟ 5. 5. شوف بعض، 1 2. غير.